ليش هيك يا زلمة؟ واي واي. يعني قد ما نحن بنحب هذا الست ماجدة، قد ما هي بتحبنا، وقد ما قلنا انه عندها رقي وصدق بالعطاء. شوي نزل ضغطها، هلا عم بديروا بالهم عليها، وهلا رح ترجع لكم.